بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله النهارده هنكمل الجزء الخاص بالانفيرومنتال مونيتورنج تيستس. دلوقتي ان شاء الله هنتكلم عن الجزء الثاني من الانفيرومنتال مونيتورنج تيستس، الميكروبيولوجيكال تيستس اللي بتتم في الانفيرومنتال مونيتورنج. احنا قلنا قبل كده ان في الفيزيكال تيست وفي الميكروبيولوجيكال تيست. الميكروبيولوجيكال تيست احنا دلوقتي بنقيم البارامترز الموجوده جوه المنطقه. احنا عندنا في الاير وفي السيرفيسز وفي البيرسونال اللي موجوده جوه المنطقه. فاحنا دلوقتي الاير مثلا هنعمل له سامبلنج، والسيرفيسز هنعمل لها سامبلنج، والبيرسونال هنعمل لهم سامبلنج، ونشوف المايكرو اورجانيزمز ونقارنها بالليميتس عشان نطمن هل هي في الليميتس ولا لا. اول حاجه بنتكلم عنها هي الاير فايبل مونيتورنج. الفايبل مونيتورنج في الاير بينقسم عندنا لجزئين. الجزء الاولاني هو الميكروبيال اير سامبلر او بنسميه الاكتيف اير مونيتورنج، وده بيكون من خلال جهاز. الجهاز بيبدا بيتحط جواه طبق بيتري ديش، جواه عليه تي اس اي او تريبتيك سوي اجار. الجهاز بيبقى له الكفر بتاعه بيرفوريتد زي ما انتم شايفين هنا كده، متخرم، بحيث الجهاز بيبدا يعمل سكشن، بيسحب كميه معينه من الهواء. الكميه دي معلومه، بتساوي 1 كيوبيك متر يعني متر مكعب، لذلك احنا بنسميه اكتف لانه بيتسحب بسكشن وبيسحب كميه محدده معروفه من الهواء. بيبدا الهواء بيتسحب، وهو بيتسحب بيبدا لو في بارتكلز بتبدا تترسب على سطح البارتكلز او مايكرو اورجانيزمز، تبدا تترسب على سطح الطبق طول فتره سحب العينه. وبعد كده بفتح واخد اقفل الطبق وابدا احضنه من 30 ل 35 لمده يومين عشان اشوف لو في بكتيريا، ومن 20 ل 25 درجه لمده 5 ايام عشان اشوف لو في فانجي. وفي النهايه بنقرا النتيجه ككل ونقارنها بالليميتس، والليميتس ان شاء الله هنقولها في اخر التستات دي عشان تبقى ايه ليميتس مجمعه لكل التستات. طيب دي الطريقه اللي بنسميها الاكتيف او بالميكروبيال اير سامبلر. طيب في الطريقه الثانيه اللي بنسميها الباسيف او باستخدام السيتل او الاكسبوجر بليتس. باسيف لان انا مش عارف كميه الهواء اللي هتمر على الطبق قد ايه. ليه؟ لان انا بفتح بليتس كده بحطها، بسميها الاكسبوجر بليتس. هي عباره عن تي اس اي بليتس او اطباق بتري ديش عاديه فيها تي اس اي اجار، والاطباق دي بتتعرض للهواء اللي نازل من الهيبا فلتر اللي موجود في السقف. الطبق ده بيدنه مفتوح لمدة 4 ساعات أو أقل على حسب الفترة بتاعة الاستخدام أو الفترة بتاعة شغل المنطقة أو شغل اللامنر اير فلو كابينت اللي أنا شغال عليها. فبس ماكسيموم بيكون 4 ساعات عشان سطح الأجار ما ينشفش نتيجة للتعرض بالهواء، لأن بيحصل ايفابوريشن للمويستر اللي موجود جواه. ولو في فترة أطول بضطر إن أنا أغير البليتس وأحط بليتس تانية. طبعا بعد كده بنقفل البليت وبنبدا نحضنه بنفس درجات الحراره اللي احنا لسه قايلين عليها من شويه، ونبدا نشوف الريزلتس اللي موجوده جواه ونقارنها بالليميتس اللي موجوده في التيبل اللي هيجي كمان شويه. طيب ده كده بالنسبه للحاجات اللي هتتاخد من الاير او سامبلز اللي هتتاخد من الاير. في سامبلز تانية هتتاخد من السيرفيسز. السيرفيس مونيتورنج او الميكروبيال سيرفيس مونيتورنج ده بيتعمل بطريقتين. اما بان انا استخدم حاجه اسمها الكونتاكت بليتس او روداك بليتس. دي عباره عن بليتس صغيره، الدايمتر بتاعها بيكون 55 مليمتر، يعني اصغر من بتري ديش، وبتتصب جواها ميديا اسمها الميكروبيال كونتنت. الميكروبيال كونتنت اجار عباره عن تي اس اي، المكونات بتاعتها زي التريبتيك سوي اجار، لكن متضاف ليها الليسن وتوين. الليسن وتوين الدور بتاعهم هم ان هم يعملوا لي نيوتراليزيشن للديسانفكتانس اللي ممكن تكون بتستخدم للكليننج. يعني مثلا لو انا عندي مثلا كوترنري امونيوم كومباوندز او ستريميد او اي حاجه من الحاجات دي، الليسن والتوين بيبداوا يعملوا لها نيوتراليزيشن، فلو في مايكرو اورجانيزم موجود بيقدر ينمو من غير مشاكل. طبعا لما بتتصب الميكروبيال كونتنت بيتصب على الروداك بليتس، بيتصب بحيث ان هو يبقى سطحه محدب، بحيث ان هو يبقى سطحه كونفكس، يبقى السطح محدد بحيث يقدر يلتصق بالجدار او بالسيرفيس اللي انا هعمل له سوابنج او هعمل له سامبلنج، و ياخد منه المايكرو اورجانيزمز بحيث تنمو على سطحه. طبعا هنا بحط البليت على السطح السيرفيس اللي انا محتاج ان انا اعمل له سامبلنج، واضغط عليه لمدة 10 ثواني، وبعد كده بس باخد الطبق واقفله واحضنه عند درجات الحرارة اللي لسه مذكورة من شوية، وبنعد المايكرو اورجانيزمز اللي طالعة على سطح البليت. ده شكل الورداك بليتس.
وطبعا الروداك بليتس زي ما احنا لسه قايلين بيبقى جواها مايكروبيال كونتنت. وكلمه روداك عشان تبقوا عارفين هي اختصار لكلمه ريبليكيت اورجانيزم ديتكشن اند كاونتنج، يعني دي الطريقه اللي انا ببدا اعمل بيها كاونتنج للمايكرو اورجانيزمز او ديتكشن للمايكرو اورجانيزمز اللي موجوده على سطح السيرفيسز اللي موجوده عندي جوه في المنطقه العقيمه. طبعا دي زي ما قلنا بتحتوي على نيوتراليزرز موجوده جواها زي الليسين والتوين، وممكن اضيف ليها نيوتراليزرز تانية لو انا شغال في منطقه مثلا بتحضر بيتا لاكتامز، بحط فيها بنسلينيز او سيفالوسبورينيز انزيم عشان يبدا يكسر البيتا لاكتامز او الانتيبيوتكس اللي موجوده وهكذا. فاقدر اضيف عليها اي نيوتراليزر لاي انتي مايكروبيال ايجنت انا شغال بيه في المنطقه العقيمه عشان يحصل نيوتراليزيشن ويسمح بالجروث بتاع المايكرو اورجانيزم على سطح الاجار. طيب دي الطريقه الاولانيه لسيرفيس سامبلينج. الطريقه الثانيه هي باستخدام السواب. طبعا الروداك بليتس تستخدم للاسطح المسطحه اللي ما فيهاش جروفز، ما فيهاش التواءات. اما السواب، سواب تيست او السوابنج ده بيتم للاسطح، ممكن يستخدم الاسطح المسطحه برضو، ولكن في الاكثر بيستخدم للاسطح اللي هي فيها جروفز او فيها التواءات او فيها الماشين بارتس او الحاجات اللي ايه ما اقدرش استخدم فيها الروداك بليت. طيب الطريقه او الجزء الثالث من المايكروبيولوجيكال تيست هو البيرسونال كواليفيكيشن. يعني انا عايز دلوقتي اقيم الاشخاص اللي داخلين جوه المنطقه. في البدايه الاشخاص دول بيتعمل لهم تريننج كويس على التعامل داخل المنطقه وطريقه اللبس المناسبه للمنطقه والجلافز السترايل والجاوننج السترايل، بحيث ان هو ما يعملش اي انترودكشن لاي مايكرو اورجانيزم جوه المنطقه. وبعد كده ببدا اخد منه سامبلز عشان اقيم التريننج بتاعه او اقيم البيهيفير بتاعه جوه المنطقه. فانا اول تيست بيتعمل هو الفينجر داب تيست او بنسميه الفينجر برينت تيست. ده بجيب طبقين بيتري ديش ويبدا الشخص بالجلافز بتاعته بيبدا يعني زي ما بنقول كده بيبصم جوه الطبق، بيحط صوابعه جوه الطبق كانه بيبصم، وبحيث الطبق يلتصق بيه اي مايكرو اورجانيزم موجوده على الجلاف بتاعه. وبيبقى في طبق للرايت هاند وطبق للليفت هاند، وبعد كده الاطباق بتتحضن من 30 ل 35 لمده يومين، ومن 20 ل 25 لمده 5 ايام. طيب الجزء الثاني هو الجاوننج تيست، وده بيتم على الجاون اللي الشخص لابسه. هو طبعا بيبقى لابس اوفرول وكمان جوجلز او نظارات عشان خاطر ما يبقاش فيه اي جزء منه اكسبوزد للاريا يطلع اي مايكرو اورجانيزم. لذلك بيبدا بنجيب الروداك بليتس اللي احنا لسه شايفينها من شويه. الروداك بليتس دي عشان ابدا اخد منه سامبلز من سطح بتاع الجاون بتاعه. بناخد سامبلز من الهاند او من السليفز بتاعته، الاكمام بتاعته، سامبلز من النيز او الركبه بتاعته بتاعه اللبس بتاعه، وسامبلز من السوسته او الزبر بتاع البدله. احيانا بناخد سامبلز من اماكن تانية مختلفه لما بيبقى عايز اعمل انتنسيف سامبلنج للشخص. وفي الروتين سامبلنج بيتاخد عاده من السليفز بتاعته ومن الزبر بس. تمام، دي كده التستات المايكروبيولوجيكال اللي بتتم جوه المنطقه. طبعا احنا كنا قلنا هنتكلم عن الليميتس بتاعه التستات دي. يعني عندي مثلا الاير سامبلر او الاير سامبلنج، الاكتيف وفي الباسيف اللي احنا قلنا عليها. الاير سامبلر ده الليميتس في جريد A بيكون نو جروث، في جريد B بتكون 10، في جريد C بيكون 100، في جريد D بيكون 200 CFU بير كيوبيك متر، يعني كولوني فورمينج يونت، يعني خليه حيه قادره على تكوين كولوني بير كيوبيك متر. طبعا دي الماكسيمم ليميتس المفترض ان انا ما اوصلهاش، او المفترض ان هي الماكسيمم ليميتس اللي بعد منها ببدا اعمل انفستيجيشن وديفيشن ريبورتس واشوف السورس بتاع المايكرو اورجانيزم ده جاي منين. طيب بالنسبه للسيتل بليتس، بالنسبه للطبق اللي هو 90 ملم اللي هو البتري ديش العادي بتاعنا اللي على مدار الاربع ساعات، في جريد بي بتكون 5، في جريد سي بتكون 50، جريد دي بيكون 100. طبعا في الكونتاكت بليتس بالنسبه للسيرفس مونيتورنج جريد بي 5، 25 و50. وبالنسبه للجلافز او الفينجر برينتس بالنسبه لليد الواحده في جريد بي تكون 5. طبعا جريد A في كل التستات لازم تكون النتيجة نو جروث. وبكده نكون خلصنا الجزء المايكروبيولوجيكال الخاص بالانفايرومنتال مونيتورنج في المناطق العقيمة. واتمنى لو في اي تعليق من التعليقات تكتبوها لنا في الفيديو. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتشاركوا الفيديو مع زمايلكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.